نكمل رحلة البحث عن اطيب كباب بالنجف، وهالمرة اكيد مطعم فؤاد السيلاوي. هذا واحد من اكثر المطاعم اللي مجرب الكباب عنده. الكباب عندهم كان خرافي بكل معنى الكلمة. الشغلة المزعجة كانت بهذا المطعم ومساحة المطعم كانت كلش صغيرة، بالتالي صعب تحصل مكان يمهم، بس الجماعة لاحظوا هذا الشيء وانتقلوا الى مكان افضل واكبر. بالنسبة للاكل عنده، اكيد اللحم المستخدمي لحم عراق. شيش كباب ينزل بهذا الشكل سعره بس ب 3000 دينار، بالاضافة الى الطرشي. الكباب عندهم راح يكون هش. الشغلة الثانية اللي حبيت اجربها هي تكه الدجاج. مع العلم علاقتي ويا الدجاج بالمشويات كلش تعبانة، واحس الدجاج ابد ما يرهم يصير كباب، ما اعرف ليش. حجم قطعه التكه مثل ما تشوفوها، مع العلم سعر النص ما يتجاوز 6000 دينار. بالاخير في حال حبيتوا تجربون الاكل عنده، عنوان النجف، شارع الفاصل بين زهراء قادسيه.